ربي يحفظك، ربي يعينيك حبيبتي. المهم قلت لكم انا خرجت لعبت ماتش، لعبت جولة، وكانت الفرينة فوق مني وكانت البيض في وجهي وانا ما نحشمش. وانا ما نحشمش وما نسواش براس بصله. المهم وانا قريب حيجي رمضان وحندير انايا، شفتيها وين شفتها، واحد قفت رمضان. المهم هاي دارت بدات انا ما عرفتش نسميه parce que يا اخي شفتها هي تلبس سروال وتلبس ماشا. دوك يقرب رمضان دارت هذيك بوركا هذيك. المهم قرب رمضان ادال merci merci les hommes. المهم خاصنا نبزنسو شوية بالدين، فهمتوا؟ donc دارت la burqa هذيك. المهم قالت حندير دوكا نخدم خدمة قفة رمضان. عام الاول سيدي دارت قفة رمضان وعطاو لها دراهم، ما شفنا صدقت، ما شفنا طيبت، ما شفناها دارت والو. عطاو لها قفة رمضان دارتها في الجيب تاعها، عطاتها مراد، مراد راح عليها ولا مع مرته، ولا يقولها يا المجلده يا مجلده الحواشي، او زاد دار العرس مع مرته دركا ولا لا. المهم مشاكل كبيرة خلاص. ما تحبي لي مكة روحي عندي هي ما في خاطر. مرحبا بك اختي Algérienne 23، merci beaucoup عمري، merci. T'habites où ma chérie؟ Toulon. Ah, d'accord, d'accord. Merci mon cœur, merci, c'est très gentil. C'est très gentil ma chérie. C'est 30, 92, comment tu vas? D'accord ma chérie, merci, merci. شوفوا البنات، انا كانت عندي واحد ال cousine تاعي، كي نقول لكم belle femme، c'est une belle femme. بنات bac plus 15، bac plus 15، كانت في البلادة خطابة، رايحين جايين رايحين جايين رايحين جايين رايحين جايين رايحين جايين رايحين جايين رايحين جايين. المهم وهي هذا خشمه صغير، هذا خشمه كبير، هذا طويل، هذا صغير، هذا صباطه موسخ، هذا شعره أقرع، هذا شعره طويل، هذا مش قاري، هذا مش. المهم ديما تلقى العيوب في الرجالة، ديما ديما العيب. انا fin de compte البنات كملتها وحدها، اقسم بالله كملتها وحدها. درك اي عندها واحد، وين نقدر نقول لكم عندها 60 ولا 65 comme ça، كملتها وحدها البنات. Ça y est tout ça من هذا كبير، هذا طويل، هذا خشين، هذا. Merci merci هذا merci merci، الله يخلف عليك.